سلام حبيباتي ومرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم غنقدم لكم واحد الكيكه بارده وراقيه. كتجي بحال الكلاص وهي كيك كتصلح لكم تقدموها الا جاو عندكم شي ضيوف ولا ليكم نتوما نيت في المنزل ديالكم. نبداو على بركه الله في المقادير. المقادير الاولى ديال الجانواز عندنا اليوم كما كتشاهدوا معايا. كاينين جوج بيضات، كاينين كاس ديال الزيت، كاس سنيده، كاس ديال الماء، جوج خمارات. الكاكاو المر يستحسن يكون المر، انا دايره هنا في هذه العلبه، وعندنا زلافه ديال الفورس. غنخلط انا هاد المقادير هادو كلها وغادي نرجع لكم. كما كتشوفوا كما كتشاهدوا معايا ها هما المقادير، خلطتهم المقادير السائله. من بعد زدت عليها الكاكاو. انا جاني هاد الكاكاو ما عطاش اللون مزيان، زدت داك الساشيه ديال الكاكاو ديال ايديال باش تزيد تخلق لي الخليط. موراها كنزيد هنايا الفورس وجوج ديال الخمارات. من الاحسن تخلطوهم مع الفورس وتغربلوهم حيت هما كيكونوا فيهم داك الكويرات بعد شي مره. صافي غنبدا كنضيف الدقيق والخمارات شويه بشويه وكنخلط. هانتوما كما كتشوفوا راه الخليط عطا شويه ديال اللون. ملي زدت داك الساشيه ديال ايديال انا كنفضل انها تكون هي حيت كتعطي اللون اكثر. المهم هنا بعد ما خلطت كتشوفوا الخليط كيجا هكا، القوام ديالو خصو يكون ما يكونش خفيف بزاف وما يكونش ثقيل بزاف، حيت حنا غادي نديروها بحال الجنواز. انا هاد المقادير غنديرهم في هاد المول هذا، يعني هذا هو المول اللي غادي نخدم به هاد النهار. هاد المقادير غادي يديروا لنا جنواز في هاد المول. كما كتشاهدوا انا كبيتها في المول وهي دابا طابت. دابا ها هي خرجتها من الفران. ردوا بالكم بزاف لان فاش كيكون الكاكاو راه ما كتنتبهوش بلا راها تحمرات. غندوزو دابا باش نصاوبوا داك النوغاتي ولا الكرامبل اللي غادي يجي في الوسط. عندي هنايا نص كاس ديال السكر، وعندي على حسب المتوفر ديال الكاوكاو، وإلا كان متوفر اللوز حتى هو ديروه بحال بحال. وعندي الزبده باش غادي نصاوب بها الكراميل. في الاول انا زدت السكر درتو في الكاسرونه وغادي نديرو فوق البوطه. غنخليه حتى يتحرق مزيان حتى يولي كراميل. هانتوما كما كتشاهدوا معايا هو كيبقى شويه بشويه كيغلي. حاولوا ديروا على نار مهيله باش ما يتحرق لكمش. كما كتشاهدوا ها هو ولا كيتحول للكراميل شويه بشويه. غادي تلاحظوا بلا ولا السكر كامل كيتحول للكراميل. ها هو بدا كيغلي. حاولوا في الاول ما تحركوهش، يوصل لهاد المرحله هذه وتقدروا تحركوه بالمعلقه باش السكر الاخر اللي بقى الفوق حتى هو يذوب. دابا ندوزو باش نقليو الكاوكاو ديالنا. غندير شويه ديال الزيت في كاسرونه ولا في مقيله فاش كمولفين كتحمروا الكاوكاو ولا اللوز على حسب المتوفر عندكم. صافي غنديرو فوق البوطه وغير يتحمر، يعني غير يعطينا داك النكهه ديال انه مقلي باش كيجي مقرمل وزوين. هنا نرجعو نشوفوا هذا الكراميل ديالنا هو عليه يوجد. صافي بعد ما داب لي السكر غادي نزيد عليه الزبده. ضروري كنزيدو الزبده على الكراميل باش كيجينا ما يجيناش قاصح بزاف. انا زدت معلقه ديال الزبده ونحرك. صافي غير نحرك تذوب لي ديك الزبده، نطفي عليه ونحيدو من البوطه. صافي كما كتشوفوا هي الزبده دابت لي. انا غنطفي عليه وحيد حتى داك الكاوكاو تا هو لقيتو وجد لي وكبيتو زدتو على داك الكراميل. غنخلطهم بجوج من وغادي نجيبهم هكا. بعد ما حيدتهم من فوق البوطه غادي نجيب بابي كويسون، هذاك الورق اللي بحال ديال الزبده اللي كندخلوه كنديروه في اللاطات باش نطيبوه في الفران. وغادي نقطع طريف وغادي نحط فيه داك النوغاتي اللي انا وجدت. هاد العمليه خصكم تردوا بالكم مزيان لان كيكون داك الكراميل مع داك الكاوكاو كيكونوا سخانين بزاف وتقدروا تحرقوا يديكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنزل شويه بشويه
باش ما نحرقش يدي، و ميم طون باش ما يترش عليا داك الكراميل، حيت كما قلت لكم هو كيكون سخون بزاف كيؤدي الحروق اللي كتكون مجهده. صافي بعد ما هبطت داك الخليط كامل غنحاول نفرشو فوق داك البابي كويسون، نفرشو مزيان باش يجيني كل حبه ديال الكاوكاو ملبسه بداك الكراميل، يجيني ورقه وحده. هانتوما كما كتشوفوا كيجينا ورقه وحده وما كتجيناش وحده فوق الاخرى. كنخليوه على جنب يبرد وكندوزو نديرو السيرو فيه نص كاس ديال الماء ونص كاس ديال السكر. كنزيد انا فيه شويه من داك الكاكاو باش ما يجيش حلو بزاف، باش ما يحليلناش داك الكيك. كندير فيه معلقه ديال نيسكافي او اي قهوه سريعه الذوبان عندكم. كما كتشوفوا غنديرهم في كاسرونه كاملين ونديرهم فوق البوطه يغليو. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يسقيو الكيك بشي حاجه وحده اخرى كلشي ممكن، يعني تقدروا تسقيوها الا عندكم شي صوص كراميل تخففوها حتى هي فوق البوطه مع شويه ديال الماء وتسقيو بها. كاين اللي كيسقي بهاد الخلطه هذه نيت وكيدير لها شي روح ديال الكراميل روح ديال الفريز. المهم كيبقى الاختيار ليكم. انا محيت لوغو كامل ديال لاطارت غادي يمشي هكا كراميل شوكولا، دونك انا كنفضل نسقيها بهذا السيرو هذا. هانتوما كما كتشوفوا كنحركو مزيان ومن بعد كنديرو فوق البوطه حتى يغلي. كنبقى نحرك عليه حتى كيبدا يغلي بحال هكا كما كتشاهدوا. غنحيدو دائما قاعده فاش كيكون عندنا السيرو سخون كنديرو لاطاغ تكون بارده، والعكس صحيح الا كانت لاطاغ عاد سخونه خرجينا من الفران كنديرو السيرو يكون بارد. كما كتشاهدوا معايا انا كنتقب هنايا بواحد العود ديال السنان ولا عود ديال الشوا عندكم هذوك ديال الخشب، كنتقب بهم الكيك مزيان باش كيدخل هذاك داك السيرو اللي انا درت باش كنسقيه بها مزيان، حيت خصها تجينا هشيشه بزاف ورطبه. كما كتشاهدوا كنسقيوها مزيان باش تشرب. تقريبا كنستعملوا هذا السيرو كامل كنخليو منه شويه باش غادي نفزك عاوتاني البسكويت في الطبقه الثالثه. انا وليت استعملت هذا البانسو هذا حيت كيجيني ساهل باش نسقي الكيك. كما كتشوفوا هكا راه دابا الكيك تشرب، سقيناه مزيان خلينا شويه كما قلت على ود باش نغمسوا الكيك. وغندوزو دابا لا كريم، حيت الطبقه الثانيه عندنا غادي تكون لا كريم. كناخذ انا هاد الكريم شونتي فيها 200 مليلتر. بالنسبه لك ياخذوا ديك الكبيره ديال ليترو غنحتاجو حنا 200 مليلتر لهاد الكيك لهاد المول هذا. هذه كتكون بلا سكر. ملحوظه ان الناس اللي ياخذوا هذه كتباع في بيم. الناس اللي ياخذوها راه خصكم ديروا معاها سكر كلاصي. كما كتشاهدوا سيداتي كنبداو كنطلعوا لا كريم وغندوزو لداك الكرامبل اللي حنا ديجا صاوبناه كنلقاوه جمد كنهرسوه. حاولوا ديروا شي منديل من تحت منه لانه هو قاصح ومع المهراز فوق البوطاجي شويه غادي يقدر يهرس لكم الرخام. كنحاولوا ندكدكوه حتى كيعطينا هكا طريفات شويه كبابرين، ما يكونوش كبار بزاف وما يكونوش صغار، غير المهم باش اللي كيعد كيجي داك التقرميشه ديالو. كما كتشاهدوا معايا ها هو الكرامبل ديالنا واجد، لا كريم ديالنا واجده حتى هي. نصيحه نسيت ما قلتها لكمش، لا كريم ديما تكون في الثلاجه عاد تخرجوها تطربوها. دابا غادي نديروا الطبقه الاولى اللي هي لا كريم كما كتشاهدوا معايا، وغادي نضيفوا داك الكرامبل اللي ديجا صاوبنا. غنضيفوا داك الكميه كامله، راه كتجي انا هاد المقادير اللي عطيتكم راهم قد هاد المول هذا، يعني ديك الكميه هي اللي كتجينا قد هاد المول. كنحاولوا نشوفوا نحطوا في القناه كاملين. ها هما سيداتي النتيجه كي كتكون كيجي كامل مغطي.
بعد ما كنساليو الطبقه الاولى والثانيه كندوزو للطبقه الثالثه، عفوا الطبقه الاولى اللي هي الجنواز، الطبقه الثانيه لا كريم وداك الكريم بالوا، الطبقه الثالثه دابا غندوزو لداك الهيرنيس. غادي نسقيوه بهذاك السيرو اللي ديجا صاوبنا، غنفرشوه هاد الطبقه كامله. انا هاد المول هذا احتاج لي 4 ديال لي بسكويت ديال الهيرنيس ديال درهم، او اي بيمو، كاين واحد بيمو صابليت هو ديال درهم، المهم انا احتاجيت فيه 4. والطبقه الاخيره سمحوا لي سيداتي هذه ما صورتها لكمش حيت هذه كريم باتيسير واجده، كتزيدي عليها غير الحليب وديريها في الكاسرونه، وحاولوا ديروها جاريه حيت هاد النوع ديال لي طارت ما خصهاش تكون قاصحه بزاف. ها هي كما كتشوفوا هذه كريم باتيسير حتى هي منكه بالشوكولا. ها القوام ديالها كي خصو يجي، خليوها تدفى شويه باش ما تذوبلكمش ديك لا كريم اللي ديجا خادمين لتحت. صافي وكنبداو نضيفو من الفوق ديك لا كونتيتي كامله حتى كتشرب لنا ديك لا طارت، وكنغطيو داك البسكوي كامل. صافي ها هي لا طارت ديالنا واجده، وغندخلوها تبرد في الثلاجه، خليوها تبرد قدر الامكان وشكرا. ها الكيك ديالنا بعد ما خرجناه من الثلاجه، كنتمنى يروق الاعجاب ديالكم وتجربوه في المنازل ديالكم، وبصحه وراحه، وما تنساوش تابوناو معنا في لاشين المزيد من الشهيوات.